السلام عليكم. في هذا الدرس هذا غادي نشوفو لو موفمون دو روتاسيون دان سوليد اوتور دان اكس فيكس. اذا هذا الدرس هذا خاص بشعبات العلوم الفيزيائيه وعلوم رياضيه. اذا في البدايه غادي نديرو التعريف او الديفينيسيون تاع لو موفمون دو روتاسيون اوتور دان اكس فيكس. اذا ان موفمون دو روتاسيون اي تو لو موفمون كي effectue ان كور اوتور دان اكس فيكس. اذا هي حركه جسم حول محور ثابت اللي كنعتبروه دلتا. داك المحور اللي هو ثابت دلتا. ملي كيكون عندنا داك السوليد مثلا هذا اس، هذا السوليد هذا كيدير لو موفمون دو روتاسيون اوتور دان اكس فيكس. هذا هو لاكس فيكس اللي كنعتبروه دلتا، وهذا هو لو سونس دو روتاسيون تاع السوليد. فملي كناخدو ان بوين كيلكونك في هذا السوليد، فراه كترسم واحد التراجيكتوار اللي هو سيركولير اوتور دو سيت اكس. اذا من هنا حتى هنايا نعتبرو هاد البوين هادي هي او، دونك هنايا ار. دونك غناخد هاد البوين ام وغنجيو نمثلو داك السيركل. هاد السيركل هذا غنمثلوه هنايا، وغناخد هنايا واحد لاكس اللي هو او اكس او ايغريك، وغناخدو او اكس كوم لا ريفيرونس، لا ريفيرونس ديال هاد تيتا. دونك هنايا في تيتا ايكالا زيرو هنايا. دونك هاد البوين هادي ام ملي كانت هنايا منطبقة هنا، ملي كانت هنا في لانستون نعتبروها تي زيرو. دونك كانت البوين هنايا، دونك تيتا تاعها ايكالا زيرو، غادي تنتقل غتكون هنا في لانستون اللي هي مثلا تي ان. دونك غتكون عندها تيتا ان، غتكون هنا في لانستون تي دو، غتكون عندها تيتا دو الى غير ذلك. دونك هاد البوين ام غادي نسقطها هنايا عندها اكس، غنسقطها هنايا عندها ايكغيك. وهنا كتلاحظوا معايا راه عندها واحد مقدار اللي هو تيتا كيتسمى لابسيس اونغوليير. اذا غادي نتعرفوا على الفصول المنحني والفصول الزاوي. اذا البدايه عندنا لابسيس كورفيلين اي لابسيس اونغوليير. شنو هو لابسيس كورفيلين؟ اذا لابسيس كورفيلين كنرمزوا ليه ب اس دو تي، واحد القوس وواحد لاخك. شنو هو هذا القوس هذا؟ هو من نعتبروا هاد البوين هادي، نسميها مثلا نسميوها اوميغا. اذا نسميو هاد البوين هادي اوميغا. دونك الطول ديال داك القوس هو اوميغا ام. داك هو لابسيس كورفيلين. اذا هذا الوحده تاعو، لونيتي ديالو، لونيتي تاع لابسيس كورفيلين اون متر، كنعبروا عليه بالمتر. بالنسبه للابسيس اونغوليير، اذا اونغوليير وفصول الزاوي هو هاد التيتا هذا، كنرمزوا ليه بالتيتا. اذا هو التيتا دو تي. اذا فاري اون فونكسيون دو تي. اشنو كيساوي؟ وهي الزاويه محصوره ما بين او اوميغا تر او ام. اذا هي الزاويه محصوره هنايا اونتر او اوميغا. اذا من او حتى اوميغا، او حتى ام. اذا هذه هي التيتا، هي هاد الزاويه هادي كنسميوها ابسيس اونغوليير. هنايا غادي نشوفو لا غولاسيون اونتر لابسيس كورفيلين اي لابسيس اونغوليير، يعني العلاقه ما بين اس دو تي اي تيتا دو تي. اذا عندنا الغولاسيون هي هادي، ان لابسيس كورفيلين ايكال او ام فوا تيتا دو تي. اذا هادي هي الغولاسيون، بحيث او ام سي لوغاريون ونسميها ار. من او حتى البوين ام هو ار. دونك اس دو تي ايكال ار فوا تيتا دو تي. دونك هادي هي الغولاسيون. اذا اس ايكال ار فوا تيتا. اذا هي الطول نتاع هاد القوس، الطول تاع هاد القوس هو اس كيساوي ار فوا تيتا. اس ايكال ار فوا تيتا. اذا هادي هي الغولاسيون. اذا هنايا عندنا هاد البوين ام، هذا هو لو سونس دو روتاسيون، وهذا لو سونس بوزيتيف. دابا هاد البوين ام هادي غادي ندير لها لا بروجيكسيون هنا، وتعطينا واحد اكس، وندير لا بروجيكسيون هنايا وتعطينا واحد ايغريك. اذا في شاك انستون كيتشونجا البوزيسيون تاع ام، كيتغير اكس و ايغريك وتغير تيتا. اذا هنايا غادي نجبد
الغولاسيون اونتر تيتا اي اكس و تيتا اي ايغريك. اذا غادي ندير كوسينوس دو تيتا، يعني كوس تاع هاد الزاوية تيتا هو هذا سو ليبوتينوس يعني او ام. اذا او ام راه هي لغة يم. دونك كوسينوس تيتا هو اكس سور ار، و هاد التيتا هادي راه كاينة هنايا. إذا هاد جوج تاع الزوايا راهم متساويين. دونك سينوس تيتا نخدمو بهادي، سينوس تيتا هو هاد المقابل هو إيكغيك. دونك هنايا سينوس دو تيتا إيكال إيكغيك سور ار هيبوتينوس. دونك هنا غنخرج إكس و غنخرج هنا إيكغيك. دونك إكس إيكال ار فوا كوس تيتا، وهنا غادي نخرج إيكغيك إيكال ار فوا سينوس دو تيتا. إذا هاد جوج علاقات، إذا نلاحظو العلاقة اللي كتربط إكس مع تيتا و إيكغيك مع تيتا في شاك انستونت. إذا حنايا كنعرفو بأن كوسينوس تيتا أو كاري بلوس سينوس تيتا أو كاري كيساوي واحد. إذا هنايا غنخرج كوس تيتا من هنا اللي هو إكس سور ار أو كاري بلوس إيكغيك سور ار أو كاري إيكالا أن. إذا غتعطينا إكس أو كاري سور ار أو كاري بلوس إيكغيك كاري سور ار كاري إيكالا أن. غنضرب كلشي في ار أو كاري باش تعطينا إيكواسيون إكس أو كاري بلوس إيكغيك أو كاري إيكال ار أو كاري. إذا هادي كتسمى ليكواسيون دان سيركل دو غايون ار، معادلة تاع هاد الدائرة اللي عندها الشعاع اللي هو ار. هي هادي. إذا باش نعرفو لي كوردوني إكس و إيكغيك يكفي أنني نعرف تيتا في شاك انستونت. إذا هنايا غادي نشوفو لي زيكواسيون أوغير دو موفمون سيركولير. إذا حنايا شفنا سابقا بأن ملي كيكون عندنا واحد السوليد كان فواحد البوان هنايا، إذا عندنا أو ملي كتكون عندنا موفمون دو ترانسلاسيون، ملي كيكون واحد السوليد هنايا في لانستونت تي ان كيكون عنده إكس ان، ملي كيكون هنايا في لانستونت تي دو كيكون إكس دو إكسيتيرا. إذا هنايا باش نعرفو الفيتاس، دونك شناهي الفيتاس؟ سي لا ديريفي دو إكس بارابور تي. إذا الفاريابل هنايا هو إكس، دونك الفيتاس سي لا ديريفي دو إكس بارابور تي. في المثال السابق إذا هنايا عندنا السوليد كان هنا الانستونت تي ان يعني عنده تيتا ان، غيكون هنا في الانستونت تي دو، دونك غتكون عنده تيتا دو، غيكون هنايا في الانستونت تي تخوا غتكون عنده تيتا تخوا. إذا الفاريابل هو تيتا. دونك هنايا السرعة الفيتاس مغاديش نكتبها في، غنكتبها فيتاس اونغولير يعني أوميغا سي لا ديريفي دو تيتا بارابور تي. إذا الفاريابل هنايا هو تيتا في هاد الدرس في موفمون دو روتاسيون ولا في موفمون دو ترانسلاسيون الفاريابل هو إكس و بيان إيكغيك و بيان زد. إذا الفيتاس اونغولير هي أوميغا. دونك أوميغا سي لا ديريفي دو تيتا بارابور أ تي. دونك ici تيتا بوان و لونيتي تاعها هي راديان بار سكوند. بالنسبة لاكسيليراسيون اونغولير هو إذا كانت هادي الفيتاس تيتا بوان، ف لاكسيليراسيون هو تيتا دو بوان. إذا شناهي تيتا دو بوان؟ هي لا ديريفي دو أوميغا بارابور أ تي، أو بيان دي دو تيتا بوان بارابور أ تي. إذا كنشتق تيتا بوان بارابور أ تي كتعطينا لاكسيليراسيون. إذا هاد لاكسيليراسيون هذا اللي هو تيتا دو بوان يقدر يكون تيتا دو بوان اللي هو لاكسيليراسيون يقدر يكون كيساوي صفر، أو يقدر يكون كيخالف
الصفر. إلا جاب الله لقينا l'accélération égale à 0 هذاك يعني أن تيتا بوان كونستانت، يعني أن الفيتاس أونغولير كونستانت. هذاك يعني أن لو موفمون هذاك يعني implique que إلا كانت تيتا دو بوان égale à 0 كيعني أن لو موفمون circulaire uniforme. أما إلا جاب الله كانت تيتا دو بوان ديفيرونت à 0 هذاك يعني أن الحركة circulaire يعني حركة circulaire uniformément variée. Donc mouvement circulaire uniformément varié. إذا هادو نعقلو عليهم. بالنسبة لهذا الأفصول الزاوي إذا هو تيتا دو تي اش يكون هو ان دومي فوا تيتا دو بوان تي كاري بلس تيتا بوان زيرو فوا تي بلس تيتا زيرو. هذا كيتسمى لاكسيليراسيون. هادي الفيتاس أونغولير إنيسيال وهادي لابسيس أونغولير إنيسيال. بحال هاديك اللي كنا كنكتبو إكس دو تي إيكال ان دومي. غير هنا هذا لاكسيليراسيون أونغولير هنا غادي ندير أ فوا تي أو كاري تيتا بوان يعني فيتاس هي زيرو فوا تي بلس تيتا زيرو اللي هي إكس زيرو. إذا بحال هادي غير هادي في موفمون دو ترانسلاسيون وهادي في موفمون دو روتاسيون. وهادي راه توصلنا ليها غير عن طريق لانتيغرال. إذا هنايا غادي نشوفو الغولاسيون اونتر غراندور لينيير يعني ديال موفمون دو ترانسلاسيون اي لي غراندور أونغولير يعني تاع الروتاسيون. إذا شفنا سابقا بأن لابسيس كورفولي والعلاقة اللي كتربطو مع لابسيس أونغولير هي هادي ار فوا تيتا. إذا هذا نتاع لينيير وهذا أونغولير. حنا عارفين بأن في إيكال ار فوا أوميغا افيك أوميغا هي الفيتاس أونغولير اللي كتساوي لا ديريفي دو تيتا بارابور ا تي اللي هي تيتا بوان. دونك نجي نرومبلاسي هنايا. دونك في إيكال ار فوا أوميغا اللي هي تيتا بوان. هاي بوان ندير مكايناش تيتا بوان. إذا هادي علاقة أخرى. إي أون ا لاكسيليراسيون. إذا عندنا التعبير تاع لاكسيليراسيون في لاباز دو فريني هو أ يساوي أ تي بلس أ إن. إذا أ تي سي لا ديريفي دو في بارابور أ تي فواحد الفيكتور اللي هي يو بلس أ إن اللي هو في au carré sur R fois N. دونك هنايا غنلاحظ بأن أ تي كتساوي دي في سور دي تي و أ إن هي في أو كاري سور R. دونك هاد دي في سور دي تي حنا عندنا ديجا في هي في كتساوي R فوا أوميغا. إذا عندنا ديجا في هي R فوا أوميغا. دونك غادي ندير دي سور دي تي وهاد في هادي غنرومبلاسيها بالتعبير تاع اللي هي R فوا تيتا بوان. دونك R فوا تيتا بوان. R كونستونط غتخرج على برا كيبقى عندي R فوا دي دو تيتا بوان سور دي تي. إذا هادي اش تعطينا هي R المشتقة تاع تيتا بوان هي تيتا دو بوان وحدة جوج. إذا لاكسيليراسيون إذا هادي هي الغولاسيون اللي كتربط أ تي مع لاكسيليراسيون. حنا عندنا في أو كاري سور R.
في نعوضو في التعبير ديالها، دونك يعطينا ار فوا تيتا بوان سور ار هنا او كاري. هاد او كاري هادي ها هي، علاش؟ حيت عندنا ديجا في كتبانها، إذن هادي ها هي، كنبقى نعوض. دونك غادي نختزل بواحد ار مع ار، غتمشي وحدة مع وحدة باش تبقى عندنا وحدة الفوق. دونك هي ار فوا تيتا بوان او كاري. إذا هنايا بالنسبة لاكسيليراسيون في لاباز دو فريني، إذا عندنا السوليد هذا هو لو سونس دو روتاسيون اللي هو السونس بوزيتيف. إذا عندنا أ هو هذا، غنخرجو منو دو كومبوزونت. إذا عندنا لو كومبوزونت نورمال اللي هي كولينير غادا فيغ سونتر ان، عندنا الفيكتور الآخر اللي هي اي، هاهي هي مماسية طونجونسي اي. هنا عندنا لاكسيليراسيون اللي هو أ. إذا هذا هو لاكسيليراسيون. إذا هاد لاكسيليراسيون غادي نسقطو هنايا. إذا عندنا هنايا أ تي، نسقطو هنايا أ إن. إذا عندنا أ إن وعندنا أ تي. إذا هما أ سي أ إن بلس أ تي. إذا هذا هو لو غايون ار سي أو إم، وهذا هادي هي التيتا لابسيس أونغولير. وهنايا كورفيني، والغولاسيون بيناتهم هي أن اس تساوي ار فوا تيتا. دابا غنشوفو غولاسيون فوندامونتال دو لا ديناميك، العلاقة الأساسية للتحريك. شنو هي هاد العلاقة؟ دائما دون ان ريفيرونسيال غاليليان، إذا كيكون عندنا واحد الريفيرونسيال، إذا ضروري يكون عندنا واحد الريفيرونسيال خصو يكون غاليليان. إذا شنو كيكون في هاد الريفيرونسيال غاليليان؟ لا سوم دي مومون دي فورس، لا سوم دي مومون دي فورس appliquée, une force extérieure appliquée à un corps. Le corps هذا كاين mouvement de rotation autour d'un axe fixe اللي هو دلتا. إذا ملي كيكون عندنا واحد السوليد، إذا عندنا واحد السوليد ها هو كيدير موفمون دو روتاسيون autour d'un axe fixe اللي هو دلتا، مجموع العزوم لا سوم دي مومون دي فورس اللي appliquée à هاد السوليد هذا كيساوي جي دلتا فوا تيتا دو بوان، افيك جي دلتا كيتسمى لو مومون دينيرسي. جي دلتا سي لو مومون دينيرسي، اي تيتا دو بوان سي لاكسيليراسيون أونغولير. إذا هادي هي العلاقة الأساسية للتحريك، غولاسيون فوندامونتال دو لا ديناميك. بالنسبة لهاد جي دلتا كتعلق بكل توزيع الكتلي لهاد السوليد. l'unité ديالو كيلوغرام فوا المتر مربع، وهذا لاكسيليراسيون l'unité ديالو سي راديان سكوند كاري، و لو مومون نيوتن فوا المتر. إذا هنا غادي نديرو واحد التذكير بلو مومون. شنو كنقصدو بلو مومون؟ اللي هو هذا لو مومون ندير واحد الفورس autour d'un axe fixe، يقدر يكون بلوس او بيان موان اف فواحد لا ديستونس ديال لا ديستونس دي اللي كتسيباري لين داكسيون تاع هاد الفورس مع لاكس دلتا. اذا غراندور الجبريك يقدر يكون بوزيتيف او بيان نيجاتيف او بيان نول. اذا غادي نديرو هاد المثال هذا. عندنا واحد لاتيج ا بي دو ماس ام، لاتيج ا بي دو ماس عندها لا ماس ديالها ام. إذا سومي 3 فورس، إذا تخضع ل 3 ديال لي فورس. كاين لو بوا، وكاينه لا فورس اف، وكاينه ار. ار سي لاكسيون دو دلتا، دلتا هذا هو اللي شاده. مثلا ملي كتكون عندنا واحد الباب
أو النافذة. هاد الجسم هذا كيدير موفمون دو روتاسيون أوتور دان أكس فيكس لي هو هذا دلتا، كنسميوهم حنا هادوك البيزاغر. إذا هذا هو لاكس دلتا. الباب هذا كيدير موفمون دو روتاسيون. إلا حيدتي هاد التأثير تاع القوة راه غيطيح. نفس الشيء هنا. إذا عندنا تاع لو فورس. دونك غنحسبو، غنختارو في البداية واحد لو سونس أربيترير. ناخدو هذا نعتبرو لو سونس بوزيتيف. دونك غنمشي نحسب لو مومون ديال الفورس الأولى لي هو لو بو. لو مومون دو بي إيكال بلوس، حيت نفس لو سونس، إذا بلوس بي فواحد لا ديستونس نسميها دي ان. دي ان هي هادي من هنا حتى لهنايا، هادي كتسمى دي واحد، بحيث تكون بيربونديكولير، إذا أصغر مسافة. إذا دي واحد، إذا بي هو ام جي افيك دي واحد هي لا ديستونس سي تاع جي. إذا هذا لو مومون دو بي. ندوزو لو مومون دو اف تور دان اكس دلتا اللي هو لاكس فيكس. إذا غنلاحظ بأن إذا هنايا نفس لو سونس. إذا بلوس اف فوا دي اثنان، افيك دي اثنان هي لا ديستونس هادي اللي هي ا سي. دونك نكتب اف فوا ا سي. وندوزو للقوة الأخرى اللي هي لو مومون دو ار. إذا لو مومون دو ار سي ار شنو يكون؟ هو التأثير تاع لاكس دلتا. إذا لا ديستونس بيناتهم هي زيرو. إذا دائما لو مومون دو ار اللي هو لاكس فهو زيرو نيوتن فوا المتر. إذا هاد السوليد هذا راه ماشي اون إكيليبر، حيت غادي يكون في الروتاسيون في هاد لو سونس هذا. إذا ماشي يكون عندنا السوليد اون إكيليبر، خص يكون لا سوم دي مومون إيكالا زيرو. لا سوم الجبريك ديال لي مومون إيكالا زيرو. إذا اون سوبوز مثلا زدنا واحد القوة أخرى هنايا في البوان بي، نزيدو واحد القوة أخرى هنايا نسميها تي. إذا إلا جينا نحسبو نزيدو واحد، إلا زدنا هنايا إذا نزيدوها دابا تي. دونك لو مومون دو تي سي، إلا لاحظتو لو سونس تاع هذا مع هذا دون سونس أوبوزي. دونك موان تي فوا لا ديستونس. فهاد لا ديستونس هادي هي من هنا حتى لدلتا، يعني بي سي فوا بي سي. صافي. إذا هذا هو التذكير. غادي نشوفو التمارين. شكرا.